بسم الله الرحمن الرحيم. إذا تتمة لآخر جزء لدرس l'étude quantitative de la variation خاص بلا سيكسيون سيونس مات. إذا هذا غيكون آخر جزء باش نساليو هاد الدرس هذا وندوز أبخي نقدر ندير اون ديفيزيون ديال لا جينيتيك هيومان إن شاء الله، ولكن نساليو بعد هاد الدرس هذا. ألوغ كنا خدمنا لي بارامتر دو بوزيسيون في لا فيديو السابقة، الآن غادي نشوفو لي بارامتر دو ديسبيرسيون، وشرحت في الفيديو السابق علاش كنجيو نديرو لي بارامتر دو ديسبيرسيون. إذا أول بارامتر هو l'écart moyen arithmétique. L'écart moyen arithmétique هو كنرمزو ليه ب E égale la somme ديال FI valeur absolue de XI moins X bar sur N. كما قلت لكم في الفيديو السابق، شوف راه إلا قدرتو تخدموا لا موين اريثميتيك اللي هي اكس بار، كاع هاد لي فورمول ماتيماتيك اللي جاي يجوكم ساهلين. اف اي تنعرفوها، داكور، اكس اي تنعرفوها، ان سي لو نومبر توتال لا بوبولاسيون، تيخصني نكالكولي فقط لا موين اريثميتيك باش نلقى ليكار موين اريثميتيك. وهاد ليكار موين اريثميتيك كل ما كان فابل، داكوغ، كل ما كانت او فابل كل لي ميزور سون غروبي، يعني كل ما عنديش اون غروند ديسبيرسيون، كل ما حنا قلنا كندرسو دابا لا ديسبيرسيون دي فالور اوتور د لا موين، واش موان ديسبيرسي ولا ترو ديسبيرسي. شو هاد لي فالور اوتور د لا موين سون ترو ديسبيرسي، ça veut dire la population عندي فيها لي فالور الصغار ولي فالور الكبار، بينهما عندي لي فالور غير اللي قراب لا موين، هادي غرو غروبي. اذا كل ما كانت ليكار موين اريثميتيك صغير كل ما تنقول لي ميزور سون غروبي، داكور. هو غالبا ما تنخدموش بليكار موين اريثميتيك، داكور. اللي كنخدمو به هو لا فاريونس اي ليكار تيب، داكور. لا فاريونس شنو هي؟ غنقول لكم علاش نخدموا بهاد الجوج من بعد، لان اون فا لي اسوسيي بجوج باش نعرفوا واش لا بوبولاسيون اسكو لي هوموجين، واش لي فالور ديالها سون ديسبيرسي او نو. هادشي اللي كيطلبوا لينا. دونك ضروري كيفاش كندير لا فاريونس. لا فاريونس، داكور، سي لونسومبل ديال اش؟ ديال اف اي que multiplié par xi moins x bar au carré. متفقين؟ دونك راه ساهل الى رجعنا للجدول هنايا، بيان سور سور لو توتال، بيان سور الى رجعنا هنايا. دونك شنو قلنا لا فاريونس سي كوا؟ كيفاش نخرجها من هذا الجدول هذا؟ لا فاريونس شنو هي؟ هي لا سوم ديال اف اي فوا اكس اي موان اكس بار او كاري. دونك كندير اف اي، داكوغ، اللي عندي هنايا، فوالا لا فاريونس ها هي، سي لا سوم ديال اف اي، ها هي اف اي مثلا هنا سي 2، d'accord, multiplié par xi, d'accord, xi اللي هي هنا 1 moins x bar نكون خرجت على موين اريثميتيك، داكوغ، زائد عاوتاني fi que multiplié par 2 moins x bar زائد fi 12 que multiplié par 3 moins x bar et ainsi de suite. حتى كنسالي، ملي كنسالي كندير لو تو ديفيزي بار n. شنو هي n؟ سي لو نومبر توتال دو لا بوبولاسيون. هذه بالنسبه لفي، داكوغ. بالنسبه ليكار تيب، داكوغ، ليكار تيب تو سامبلومون هو لا راسين كاري ديال في، داكوغ. كل ما كان ليكار تيب فابل كل ما عندي ان فابل ديسبيرسيون، يعني لي فالور تيكونوا قرابين لا موين اريثميتيك، d'accord. Et la population, les valeurs de la variable ne sont pas trop dispersées. كل ما كانت l'écart type faible, d'accord. Donc كيفاش غنستعمل انا مثلا هنا l'écart type et la moyenne arithmétique؟ اشنو كيعاونوني؟ الا استعملت l'écart type et la moyenne arithmétique تنحصل على l'intervalle de confiance. c'est-à-dire مثلا، الوغ هادشي كيخصنا نضبطوه، سون دي فورميل ماتيماتيك اللي خصنا نضبطوهم. مثلا الا خديت لا موين اريثميتيك موان l'écart type، وانا عارف كيفاش ليكار تيب شنو هو. ليكار تيب سي راسين كاري ديال لا فاريونس. لا فاريونس ها كيفاش نخرجها، هادشي ضبطناه. دونك الا خديت واحد لانترفال اللي فيه لا موين اريثميتيك موان ليكار تيب فيرغول، بيان سور الا درتو هاد العمليه غتعطيك اون فالور، داكوغ. عاوتاني لا موين اريثميتيك بلس ليكار تيب، دونك عندي ان انترفال اللي فيه دو فالور، مثلا اونتر مثلا 4 و 6 مثلا. حنا مثلا نديرو مثلا خرجتنا مثلا هنا 6 وهنا 12، اش غنقول؟ تنقول cet intervalle يعني اللي هو من 6 حتى ل 12 مثلا 6 و 12، cet intervalle il regroupe ولا il groupe شنو 60% 68% des individus de la population. نقولها هكا تال كال، داكوغ. الا عطاوني لا موين اريثميتيك اي ليكار تيب تنصوب هاد الانترفال، الا خرجت ليا ديك لا فالور تخرج مثلا اونتر 6 و 12 تنقول مثلا 68% de la population راهم اونتر
مثلا كنديروا لا طاي ديال نبقاو ديما في لا طاي ديال الليمون يعني 68% de la population راه لا طاي ديال الليمون اونتر 6 و 12 داكوغ دونك نحفظ هادي الا خدمت بهاد الانترفال تقول راه 60% دي زانديفيدي عندهم هاد الانترفال اولا الا خدمت بهاد الانترفال اللي هو لا موين اريثميتيك موان 2 فوا ليكار تيب داكوغ فيرغول لا موين اريثميتيك بليس 2 فوا ليكار تيب هاد الانترفال غيعطيني هنا ان فالور بيان سور وهنا هاد العامل يعطيني ان فالور دونك تنقول بان 95% في لا بوبولاسيون راهم ما بين لا تاي تيل اي لا تاي تيل D'accord. Cet intervalle, il groupe 95% des individus de la population. D'accord. Et là, d'accord, شنا la variance وشنا l'écart type. D'accord. وقلنا بأن هاد الجوج هادو d'accord تيساعدوني إلا زدت عليهم بيان سور لا موين اريثميتيك تيساعدوني باش نكالكولي لانترفال دو كونفيونس. الانترفال عندنا دو تيب دانترفال واحد كيعطيني بأن 60% 68% de la population راهما داخل هذا الانترفال هذا وواحد اخر تعطيني فكره على ان بيان سور 95% راهما داخل هذا الانترفال هذا داكوغ اللي هو كالتالي مثلا هنا مثلا هو بريزونطاسيون غرافيك اللي كتبين ليا مثلا شنو هو هذا لو بروميير انترفال اللي هو لا موين اريثميتيك موان ليكار تيب ولا موين اريثميتيك زائد ليكار تيب دونك هنا عندي داكوغ 68% de la population داكوغ ولا خدمت بالانترفال الاخر اللي هو x بار داكوغ موان 2 فوا ليكار تيب زائد x بار بليس 2 فوا ليكار تيب داكوغ تعطيني هنايا سي كوا سي 95% de la population راه اونتر هاد لي دو فالور داكوغ بيان اذا الان خدمت عرفت كيفاش نكالكول لا فاريونس عرفت كيفاش نكالكول ليكار تيب عرفت بان ليتيليتي ديال هاد ليكار تيب اي لا موين اريثميتيك نخرج من الانترفال دو كونفيونس بقات ليا اخر حاجه لو كوفيسيون دو لا فاريابيليتي هاد لو كوفيسيون دو لا فاريابيليتي مهم بزاف داكوغ شنو هو الكوفيسيون دو لا فاريابيليتي كنرمز ليه بكا k égale l'écart type sur la moyenne arithmétique fois 100. D'accord. Ou là, l'écart type fois 100 sur la moyenne arithmétique. Ça fait معايا. Donc, k égale. Donc, نشوفها quelque part comme مكتوبة مزيانة. Alors, voilà. Ah ouais, l'écart type, le coefficient de variabilité. Voilà. Le coefficient de variabilité, هو k égale l'écart type fois 100 sur la moyenne arithmétique. Là, je vois le coefficient de variabilité. Le coefficient de variabilité, il permet de déterminer quoi? Le degré d'homogénéité d'une population et la nature de dispersion. مثلا, c'est-à-dire, يعني بكل سهولة. إلا كانت k عندكم inférieur ou égal, عقلوا. Ou égal, ماشي inférieur, ماشي strictement inférieur, inférieur ou égal à 15%. تنقول بأن la population elle est homogène ou la dispersion elle est faible. شنو معنى la dispersion des valeurs autour de la moyenne? Si K elle est strictement, pardon, là j'ai fait quelques hachures, je m'excuse. Donc K elle est supérieure, strictement supérieure à 15%, ولكن inférieure ou égal à 30. Inférieur ou égal à 30. تنقول بأن عندي une homogénéité moyenne de la population ou la dispersion كذلك moyenne. Alors, si K est strictement supérieur à 30%, تنقول بأن la population elle est hétérogène وعندي une forte dispersion. صافي إذا سالينا كاع les paramètres de dispersion. d'accord. إذا الآن غادي ندوزو لآخر حاجة في هذا الدرس هذا اللي هي bien sûr la sélection bien sûr artificielle الدور ديال la sélection artificielle d'accord bien شنو هي la sélection artificielle اذا ننطلقوا من المبيان التالي هاد لا كورب هادي soit une population d'accord كتبان لكم هنا unimodal غتقول لي دونك عندها un seul mode donc elle est quoi elle est donc غادي نقول elle est bien sûr homogène. Alors, je cherche un petit bout de papier. Où est-il? Je m'excuse pour le retard. Où est-il? Je m'excuse. Une seconde. Apparemment, je l'ai posé ici. Voilà. Donc,
لاحظوا دونك هذا يعني سي ان شابيتر بوحدو اللي كيتكلم على سيليكسيون ارتيفيسيال. على سيليكسيون ارتيفيسيال عندي ان بوبيلاسيون اللي كيبان من لا كورب ديالها انها هوموجين. متفقين؟ شتي قلنا في التمرين؟ خدينا مثلا هذا طاي د الليمون، بقاو دائما خدينا واحد الليمونه اللي عندها 10 سنتيمتر وواحد الليمونه اللي عندها 6 سنتيمتر من هاد لا بوبيلاسيون. لاحظوا الا كانت هاد لا بوبيلاسيون هوموجين بصح الي هوموجين، الا خديت ليمونه عندها 10 وزرعتها غتعطيني عاوتاني في الشجره ديالها هاد لالوغ د لا كورب بهاد لي فالور نيت. تيعطينا واحد الشجره فيها الليمون من 5 حتى ل 11 سنتيمتر بهاد لالوغ ديالها. الا كانت هادي هوموجين بصح تنقولوا بان هاد لا بوبيلاسيون ديك الساعه الي فورمي دون راس بيور. داكوغ. الوغ لاحظوا الا خديت ديال 10 ولا خديت ديال 6. خديت واحد الليمونه ديال 10 شنو عطاتني واحد لا بوبيلاسيون سميناها بي 2 اللي فيها الليمون ما بين 8 لا طاي ديالو 11، اذا مخالفه لهاد لا بوبيلاسيون دوريجين. وكذلك ملي خديت الليمون اللي هي ديال 6 عطاتني واحد لا بوبيلاسيون بي 1 اللي فيها الليمون من 5 حتى ل 8 اللي هي بيان سيغ هي مخالفه لهاد لا بوبيلاسيون دوريجين. دونك شنو درت دابا؟ منين انا اختاريت من هنا هادي ومن هنا درت ان سيليكسيون. هاد لا سيليكسيون افيكاس ولا انيفيكاس؟ تنقول لا سيليكسيون الي افيكاس. داكوغ، لان من اون بوبيلاسيون خرج دو بوبيلاسيون مختلفين ليها. دونك هاد لا بوبيلاسيون اللي كنت كنقول في الاول هوموجين ان نيتي با هوموجين، هاد راه كانت هيتيروجين. والدليل انني منين خديت منها دو زيشانتيون عطاوني دو زوتر بوبيلاسيون مخالفين ليها. تنقول لا سيليكسيون الي افيكاس لان خرجت لي دو زوتر بوبيلاسيون من اون بوبيلاسيون دوريجين. دونك بي اللي هي هاد لا بوبيلاسيون بي اي هيتيروجين بوغ هاد لو كاركتير كونتيتاتيف ايديتي. حنا مثلا درنا لو كاركتير هو لا طاي ديال الليمون الي هيتيروجين. D'accord. Elle comprend au moins deux lignes. هي خرجت على الاقل خرجت لي جوج ديال لي ليني. ربما كون خديت 8 كون عطاتني شي حاجه اخرى. دونك غنقول على الاقل elle comprend 3 ليني. حنا اللي متاكدين منه هذه اللي كتبان هوموجين راه او موان فيها دو ليني. الان غادي نعاودو عاوتاني الا خدينا ايشونتيون هاد لا بوبيلاسيون 2. داكوغ. هاد لا بوبيلاسيون 2 ناخذ منها ايشونتيون نشوف شنو غيعطيني. داكوغ. ناخذ مثلا هذه خديت هذه الليمون اللي فيها 9 عطاتني واحد لا كورب ميم اليغ كو بي 2. صافي دير اي ليمونه خدينا هنا 8 9 10 11 اي ليمونه خديتيها غتعطيك دائما نفس هاد لاليغ هذا، تعطيك دائما 8 9 10 11. تنقول صاي هذه حتى هي راه ولات هوموجين. هاد بي 2 تنقول بان هاد بي 2 سي اون غاس بيور. وكذلك هاد بي 1 اي ليمونه خدينا منها ديال 5 6 7 8 غتعطينا واحد الشجره اللي فيها 5 6 7 من نفس لاليغ ديال هذه اللي خدينا منها. دونك هاد بي 1 بريم. داكوغ. داكوغ. تنقول بان هذه سي اون غاس بيور. داكوغ. في هاد الحاله شنقول؟ لا سيليكسيون اللي درت دابا اسكو لي افيكاس؟ مني خديت من بي 1 عطاتني بي 1 بريم اللي كتشبه ليها. دونك هاد لا سيليكسيون الثانيه الي انيفيكاس. داكوغ. افيكاس صافي دير من اون بوبيلاسيون خرجوا لي دو بوبيلاسيون. لا سيليكسيون هنا عطاتني بي 1 بريم دونك الي انيفيكاس. داكوغ. و بي 2 شنو؟ اي ايشونتيون خديت منها غيعطيني بي 2 بريم اللي كتشبه ليها. حتى لا سيليكسيون درت من بي 2 حتى هي الي انيفيكاس. اش تنقول؟ لا سيليكسيون artificielle sur P1 et P2, d'accord, est inefficace. Donc P1 et P2 sont homogènes et chacune constitue une race pure. D'accord? واضح. Bien. بقات حاجة أخرى أخيرة. دونك أنا شنو انطلقت من واحد لا بوبيلاسيون اللي كتبان لينا هوموجين ألوغ هي فيها بليزيور راس بيور. داكوغ. واستخرجت منها دو غاس بيور. انطلقت من واحد لا بوبيلاسيون اللي كتبان لينا هوموجين الوغ كي هيتيروجين، وفي الاخير حصلت على دو بوبيلاسيون كي سون دو غاس بيور. تنقول بان هاد لا سيليكسيون باردون هنا كاين بروبليم دو لوميير. تنقول cette sélection d'une façon générale انطلاقا من بي حتى الاخر depuis P1 cette sélection depuis P1 est conservatrice. Alors, c'est conservatrice car on a pu isoler et conserver une souche bénéfique, les lignées de grande taille. Donc, انطلاقا من هاد la population d'origine,
استخرجت واحد لا غاس بيغ اللي هي بي 2 اللي كتعطيني كو دي غروند طاي ومزيانه. ناخذ واحد نلقى واحد لا بوبيلاسيون اللي دائما كتعطيني كو دي غروند طاي ما كتعطينيش طاي صغار د الليمون اللي هي هنا عندي بي 2 بريم اللي هي بي 2. فوالا انطلاقا من بي اللي كانوا فيها لي طاي صغير د الليمون طاي كبير استخرجت واحد شنو واحد لا بوبيلاسيون اللي دائما تبقى تعطيني غير لي طاي كبار فيما ناخذ منها ان ايشانتيون تعطيني دائما ليمون ديال طاي كبير اللي هي بي 2. تنعاود الجمله سيت سيليكسيون دي فاسون جينيرال هذه كلها اللي درت elle est conservatrice car on a pu isoler et conserver une souche bénéfique. هنا هي la lignée à grande taille. donc هذا فيما كان يخص درس bien sûr l'étude quantitative de la variation. خدموا التمارين بزاف راه ساهلين بزاف لي كيسيون كيتحطوا. هاد الدرس هذا حشوه ما تضيعوا النقاط ديالو في الوطني. وفقكم الله. الفيديو التالي غادي يكون خاص بلا جينيتيك هيومان اللي خاصه بسيكسيون اس في تي اي سيكسيون سيونس مات. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. ما تنسوناش من الدعاء وبرحمه الوالدين الله يكرمكم. وديفيزيو بيان سور لا فيديو راه كاين تلاميذ بزاف تيقلبوا على هذا لي فيديو ما تلقاوهمش. وفقكم الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.